السلام عليكم. السلام عليكم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ انا ام جنى لسه طالعه جديده، فانا عاوزاكم لايك معايا كده ان شاء الله وما تنسونيش. فانا بقى انا اوضتي صغيره كده على قدي، فانا دلوقتي معايا باشمهندس فارس وسخ لي الاوضه، فانا معايا جنى لسه جايه من المدرسه، فهي هترتبها مع حالكم. ويا ريت ما تنسونيش بلايكات واشتراكات. يلا خليكم بقى شايفاها كده معايا، وهي جنى بتروق السرير وفارس بيلم الارض. خليكم معايا. يلا يا فارس، يلا يا جنى. انا طبعا اوضتي على قدي كده، في حالتنا على قدنا، فاحنا ايه يعني ايه متوسطين على قدنا، فادعوا لنا كده بلايكاتكم ان شاء الله اللي ربنا يوسعها علينا. يلا يا جنى. يلا يا باشمهندس، قول يا فارس، ولا اعمل لهم باي، قول لهم باي باي، قول لهم ازيكم عاملين ايه؟ عاملين ايه؟ انا عندي جنى في سنه 6. جنى دي سنه 6، جنى دي الكبيره بتاعتي في سنه 6، فهي لما بتيجي مثلا بتلاقي اخواتها مكركبين الدنيا، فهي بقى بتلم الدنيا كده وبتكركب الدنيا. فادعوا لي بقى كده ربنا يكرمني كده، وان شاء الله انجح في القناه دي ودعمكم معايا ان شاء الله. روقتيها يا جنى. يلا هاتي بقى، هات لي يا فارس، هات لي اختك المكنسه عشان تكنس. هات المكنسه. طبعا انا عندي جنى في سنه 6. عرفيه مع نفسك يا جنى. ازيكم عاملين ايه؟ انا اسمي جنى وبحب النظافه ومبحبش اكون حاجه متكركبه حواليا. يلا احكي لهم بقى، بتعملي ايه في دروسك؟ اخبارك ايه في الدروس بتاعتك؟ انا وكلهم اخبارك ايه في دروسك؟ يعني متميزه، خايبه، بتحبي اصحابك، اصحابك بس بتحبي تمشي معاهم؟ احكي لهم كده يعني. بتعملي ايه النهارده في المدرسه مثلا؟ عملتي ايه؟ احكي لي النهارده عملتي ايه في المدرسه؟ قضيتي يومك ازاي؟ النهارده اول حصه دخلت لنا كان المستر بتاع الدراسات، وكان يوم جميل عشان خاطر صحابي كلهم كانوا معايا وكان في واحده من زملائي عيد ميلادها النهارده، كنا بنحتفله وكان كله جايب هديه لصحابي. ده كان يومك النهارده في المدرسه؟ اه. وقضيتي يومك كويس مع اصحابك الحمد لله؟ بمشيئه الله. طب يلا بقى تمسكي كده وريهم كنيسك. اكنسي كويس. بعد كده كنسنا. دلوقتي انا عايزاكم تشوفوا الاوضه بعد جنى ما روقتها. بصي بقت منظمه ازاي، بقت شكلها حلو. مش من الباشمهندس فارس اللي بينيل الدنيا، عشان هو ما بيقعدش ساكت. يلا بقى خليكم معايا. دلوقتي يا حبايبي احنا جينا على الصاله، فانتوا زي ما شايفين كده الصاله صغيره على قدنا، هي اساسا الشقه كلها صغيره كده على قدنا، فاحنا بقى ما كناش عارفين نحط الثلاجه فين، هي في الصاله ولا في المطبخ، فهو المطبخ صغير، فالباشمهندس بقى ايه، باباها بقى مكركب الدنيا كده، فاحنا بقى هنلم الصاله رخمه. يلا خليكم معانا ودعمونا بقى بلايكات وشير، عشان ربنا كده يوسعها علينا ونجيب حاجه على قدنا، حاجه حلوه كده زيكم. يلا يا جنى بقى شيلي فارس كورتك. طبعا انا عندي الباشمهندس فارس بيحب حاجه اسمها الكور، بيحب يلعب بقى بالكور ويلين لنا الدنيا يعني، والحمد لله. وعندي برضو يا جنى بتحب تروق وتخلي كل حاجه نظيفه، وبتخلي كل حاجه نظيفه جنى. يلا شيلي بقى العجله واتنسي. لا ما بيريحش نفسه. يعني عندنا بقى العجله دي بتاعت الباشمهندس فارس، بتاعت فارس بقى بيحب يلعب عليها بقى ويكسر لنا الدنيا بيها، فاهم بيها؟ بتاعت فارس. فاحنا نضفنا الصاله بقى زي ما انتم شايفين كده، ويعني البركه عشان هي بتعمل كل حاجه وبتنضف كل حاجه جنى. ويلا معانا بقى نشوفوا الايه، نشوفوا المطبخ. طبعا دلوقتي يا حبايبي احنا دخلنا على المطبخ، فهي جنى هتغسل الطبقين طبعا اللي في الحوض. هو مطبخنا بصوا صغير على قدنا ازاي، يعني هو مطبخنا حلو كده صغير على قدنا ماشي. وما تنسوناش يا جماعه باللايك والشير، اشتركوا يا جماعه في القناه عشان احنا عايزين دعمكم معانا. يلا يا جنى كده وريني الغسيله.
فارس ما بينيل الدنيا الحمد لله، وفارس هو اللي بيعمل كل حاجه. صاحبتي مين بقى اللي كان عندها عيد ميلادها النهارده؟ إيمان. كان عيد ميلادها النهارده يعني واحتفلتوا بعيد ميلادها؟ ايه؟ اصحابك جابوا لها هدايا ايه؟ واحدة جابت لها خاتم ووردة، والتانية جابت لها هدية كبيرة بس هي مفتحتهاش. وايه اخبار الدروس بقى؟ ايه اخبار مدرسينك معاكي؟ يعني مدرسينك حلوين معاكي؟ كويسين وبيشرحوا كل حاجة. وبيشوفوا كلها كويسين يعني كويسين معاكم؟ ما تنسوش يا حبايبي تدعموني باللايك وبالاشتراك. ما تنسوش. طبعا انا عندي فارس بيروح الدرس، هو السنة الجاية داخل المدرسة بيروح الدرس، بيروح معاه قلم ومعاه كراسة. هو ده فارس اهو، عندي فارس معاه عنده 5 سنين مع قلم وكراسة، فهو بيروح الدرس. وعندي بنتي كمان بس حاليا هي مش موجودة دلوقتي، هي في الدرس، فهي لما تيجي ان شاء الله اما تدعموني باللايك والاشتراك اوريها لكم ان شاء الله بمشيئة الله. ما تنسوش يا جماعة تدعمكم معايا ان شاء الله وبمشيئة الله، وانا عايزة اشتراك ولايك. باي باي.